اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم أسعدنا ببركة الصلاة والسلام عليه يا رب العالمين. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا وأعنا على ما يرضيك عنا يا كريم. اللهم اشرح صدورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم أحينا مستورين وأمتنا مستورين وابعثنا مستورين وأكرمنا بلقائك مستورين. اللهم يا عالم السر منا لا تكشف الستر عنا، عافنا واعف عنا، وإلى غيرك لا تكلنا، ومن شر خلقك سلمنا وآمنا، واسترنا بسترك حيث كنا، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم ارزقنا